سلام يا أحلى نسمات في ويسا esthétique، يا جميلات هذا الصيف ويا زهرات كل موسم. تخيلي معايا صهد الشمس كيداعب وجهك وانتي غادية بين الناس كأنك ماشية على السحاب، خفيفة، مرتاحة وأنيقة بزاف. في هذا الفيديو غادي نغوصوا مع بعضياتنا في عالم الألوان الصيفية لعام 2026. غادي نهضروا على les ensembles اللي غيخليو كل عين تشوف فيك تنبهر، سواء كنتي محجبة باغية الوقار مع الشياكة أو غير محجبة كتقلب على الراحة والدلال. هاد الستيلات هي ملاذك الوحيد. بقاي معايا للآخر حيت كل لون غيحكي قصة جمال جديد. قبل ما نكشفوا ستار على اول لون معنا، بغيت نطلب من كل وحده فيكم دابا، الا كنتي كتعشقي عالم الموضة وباغية ديما تكوني انيقه ومتميزه، ضغطي على زر الاشتراك وفعلي الجرس. هكذا غتكوني اول وحده كتوصل بجديد التنسيقات والجمال اللي كنشارك معاكم. وما تنسيش تدعميني بواحد like كتشجيع منك، وبارطاجي الفيديو مع صحباتك باش حتى هما يستافدوا من الوان صيف 2026. يلا خليكم مستعدات، غنبداو دابا مع اول لون كيعطيه هيبة خياليه. نبدأ بملك الأناقة، اللون الأبيض. هذا اللون اللي كيعطي هيبة ونقاء لا مثيل له. في 2026 l'ensemble الأبيض كيجي غالبا بتوب الكتان اللي كيتنفس، قميجة واسعة كتخلي البرد يدوز، مع سروال عريض كيعطي مشية ملكية. يا غزالة بلا حجاب، لبسي مع صندالة رقيقة باللون الذهبي وخلي شعرك مطلوق كيلعب معنا الريح، غتباني كأنك لؤلؤة وسط البحر. ويا أميرة بالحجاب، نسقيه معا فولار حرير بألوان ال nude الهادئة. الأبيض غيضوي ليك وجهك ويزيدك نور على نور. هاد ال look كيقول أنا أنيقة بلا مجهود. دابا غندوزو الأخضر الفاتح، لون الطبيعة والراحة النفسية. هاد اللون كيبرد القلب غير بالشوفة فيه. L'ensemble به كيجي كيحمق، خصوصا إلا كانت القميجة بيديات منفوخة شوية. تخيلي راسك جالسة في تيراس فيها الورد وانتي لابسة هاد القطعة الفنية. كيناسب بزاف البشرة المغربية السمراء وكيجعلها تشع. نسقيه مع صويصدية، sac à main صغيرة بيضاء، نظارات كبار، غتباني مميزة، راقية ومختلفة بكل أنوثة. ومنين نهضروا على الصيف لابد من الأصفر الباهت، لون السعادة والبهجة. هاد اللون فيه واحد السحر غريب، كيعطي إشراقة للوجه كأنك دايرة فيلتر رباني. L'ensemble الأصفر لايق بزاف للخروجات مع الصحوبات أو لتناول الآيس كريم بعد الزوال. يا حلوة، لبسيه مع قبعة ديال القش الأنيقة وخلي ضحكتك تنور معنا اللبسة. انتي هاد الصيف هي الشمس اللي كتحلي لنا القناة. وللبنات الرومانسيات عشاق الدلال، هاد الوردي ليكم انتوما. L'ensemble الوردي كيعطي واحد الرقة خيالية، كيبرز جانبك الأنثوي اللي كيحشم وكيتدلل. تخيلي قميجة بتفاصيل رقيقة مع سروال كينساد بحال الماء. هاد ال look كيحتاج عطر من رائحة الزهور ولمسة بسيطة ديال المكياج الناعم. للمحجبات، جربي ديري فولار بنفس اللون، غتكوني عبارة عن قطعة سكر كتمشي على الأرض. وآخر لون معانا هو الأزرق السماوي، لون السما اللي ما فيها حتى سحابة. هاد اللون هو اللي كيبرد الصهد غير بالشوفة. L'ensemble الأزرق كيعطي إحساس بالحرية والصفاء. منين كتهب الريح وكتلعب بالثوب الازرق، كتباني بحال موجة هادئة في شاطئ جميل. كيناسبوا بزاف الاكسسوارات الفضية اللي كتزيدوا برودة وأناقة. كوني متأكدة أن هاد اللون غيخليك مرتاحة طول النهار. وهكذا يا جميلاتي كنكونوا درنا دورة على أروع ألوان les ensembles لهذا الصيف. ذكري دائما أن الأناقة الحقيقة هي تيك اللي كتبدا من الداخل. كوني فرحانة، كوني متفائلة، واللبسة غتبان عليك كتحمق. قولي ليا في التعليقات أما لون خطف قلبك وأما style غتجربي الأول. شكرا حيت كتيقوا في ذوق ويس esthétique. كنبغيكم بزاف ونشوفكم في فيديو جديد كله أناقة وجمال. Bye bye.